ادبسز، انا كم مرة حذرتك وقلت لك لا تعيدها. والله بعد ما اعيدها والله. ايش؟ وخر من وخر وخر. تعال تعال، انت بيش اللي تشتري؟ بدي اشتري ب1000. ب1000؟ اطلع برا، امشي. اقول لك هاي ليش طلبهم؟ هذا حبيبي، اي واحد يطب لهذا المحل ويشتري اقل شيء ب1000 يشبع راشديات. شنو؟ عندي بس ربع. ربع؟ الله يرحمك. بسم الله الرحمن الرحيم. امشي ارجع، امشي. جايب له 5000، طين دهن الجنه. عافيه، هاك. عاشت ايدك. انت. اني؟ ايه انت، لا تستحي ولا تخاف، قل لي بيش تريد تشتري؟ والله مال انت مال المنطقة دزونا على ابو محمد، هذا الكلب ابن الكلب. ها انت، يلا عمو لا تبكي، روح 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 حبيبي.